الحمد لله الذي وفق من أراد به خيرا للتفقه في الدين، وهدى بفضله من شاء إلى طريقه المستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، رضي الله تعالى عن أصحابه وأزواجه وآل بيته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يسأل البعض عن الحكم في من يصوم رمضان ولكنه لا يصلي، هل ذلك مفسد لصيامه ولا ينال على صيامه أجر أم لا؟ وللإجابة على هذا السؤال نقول: من صام رمضان وهو لا يصلي فصومه صحيح، يسقط عنه الفرض، لأنه لا يشترط لصحة الصيام إقامة الصلاة، ولكنه آثم شرعا من جهة تركه للصلاة، ومرتكب لكبيرة من كبائر الذنوب، وعليه أن يبادر بالتوبة إلى الله تعالى. هذا والله أعلى وأعلم. أيضا من الأشياء التي يسأل عنها البعض حكم تقبيل الزوج لزوجته في نهار رمضان وهو صائم. وللإجابة على هذا نقول: تقبيل الزوج لزوجته بقصد اللذة مكروه للصائم عند جمهور الفقهاء، لما قد يجر إليه من فساد الصوم، وتكون القبلة حراما إن غلب على ظنه أنه ينزل بها. ولا يكره التقبيل إن كان بقصد الرحمة أو الوداع، لما روي عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم. هذا والله أعلى وأعلم.